السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ناصر أو محترف ومقطع جديد. اليوم المقطع المنتظر من 6 سنوات، 6 سنوات من الغموض والاختفاء، 6 سنوات وأنا مسكر شنطتي اللي في Adopt Me، واليوم أخيرا راح ينكشف السر اللي مدته 6 سنوات. ولكن قبل ما أسوي جولة بشنطتي راح أوريكم شيء واللي هو البيوت. طبعا أنا عندي من أندر البيوت، شوفوا هذه عندي بيوت نادرة، مو نادرة، في منها النادر في منها العادي، كل البيوت ما تهمني. هذا البيت نادر من 2021، اتركوه. وهذا البيت بالتحديد هذا لن يتذكر هذا البيت إلا المتابعين المخضرمين والقدماء. راح أوريكم البيت من جوا. طبعا من تصميمي، okay، طبعا التصميم هذا يا اخوان عمره 5 سنوات، فالاشياء قديمة. وهذا في بيت فكرة بيت الدونات على اساسه ذا. هنا في جلسات وذا كنت مطعم. هنا المحاسبة، هنا اول شيء في الدونات، okay، دونات، okay، في الدونات. هنا يبيك تحط عليها صوصات. وهنا عندنا البيتزا، وهنا الفرن حق البيتزا، وهنا الثلاجة. اترك هذا كله. الحين راح نروح الدور الثاني واللي هو الأهم. okay، 1 2 3 let's go. أول شيء هذا البطريق يطفي ويشتغل، هو نور يعني. وهنا يا طويل العمر هنا حمام عادي جدا عادي. هنا المفاجأة، هنا تكمن المفاجأة. هنا صورت المقاطع، هنا صورت مقاطع مرة كثير. بسم الله، oh my God، ما شاء الله، wow. طبعا هذا يمكن تحسون شيء عادي، لكن هذا مكانته بقلبي شيء كبير. شوفوا ال setup، رغم انه شيء عادي بس كنت اصور لكم وش ذا. okay، كنت اصور لكم هنا المقاطع وذا. okay، ومقطع اليوم يا اخي خلاص ايش في ذا. okay، اسحبوا عليه. اليوم راح اصور لكم جولة بشنطتي وانا هنا. لا ما اقدر لان في سيارات لازم اوريكم، فاصبر بطلع. okay دقيقة، وريتكم البيت، بيت ذكريات ما حد ذكرها الا المخضرمين. والحين راح نبدا جولة بالشنطة. بسم الله. اول شيء راح نبدا بالملصقات، ما شاء الله، يعني مو كلها نادرة. عندي الملصق 36 حبة منها حق الحدث اللي في حق الحدث الاخير. okay، هنا عندنا ملصقات، في ملصقات نادرة زي حق القطوة، عندي 2 منه قيمته مشروب، يعني الاثنين ذول جبت 2 مشروب ركوب. وعندي نادر، عندي 3 ملصقات نادرة للحين اللي أعرفها، حق القطوة وحق هذا اللي يتحرك. لا، أي ملصق عندكم يتحرك تراه نادر. okay، هذه باقي ملصقاتي، واللي عنده عروض يقول. okay، هذه الباقات، هذه طبعا ما أدري إذا بخليها للعروض ولا لا. okay، ثاني شيء راح نبدأ فيه هو ال toys. بسم الله. طبعا عندي 3 محلات، هذا وهذا وهذا، وعندي فيه أشياء قديمة من التحديثات القديمة. هذا توني جايبه حق الغزال، شكله مرة حلو. okay، ننزل شوي. عندي ذا حقت الكنغر، هو أنا يهمني كان إنها قديمة مو مرة يعني كقيمة، ما أدري إذا لها قيمة. هذا حق التنين، عاد في يدي كذا. okay، يعني ننزل. يعني ألعاب عادية حلوة. عندنا اللعبة، اصبروا، طبعا ما في أي شيء مميز زيادة. هذا حق من حدث الديناصور، بس ما أدري ليش مو نادر. هذا يا إخوان قيمته تقريبا 1.5، ما أدري. okay، هذه toys، عندي 8 من هذا. هذا أغراضي toys اللي ما شافها يعني. طبعا مو مرة، ما في أشياء مرة نادرة. وثاني شيء الهدايا تعبت عشان أجيبها، يعني في أشياء لحقت على تحديثات، في أشياء لا. مثل هذا كان كريسمس 2021، جمعت 3، أذكر كان عندي 7 بس أتوقع، بس ما أدري إيش صار عليهم. okay، طبعا هذا جبته بتريدات، وهذا جبته بتريدات، إيه، وهذا بتريدات. أما هذا من تحديث، وهذا من تحديث، هذا من تحديث، حتى هذا 2021 الهالوين، box القطط 7 عندي. أوريكم شكله. هذا هو. لا أبوه من حلو. وش فيني أطيح؟ شوف اصبر، بطلع box عادي. إيه، طلع box عادي بس. لا والله ما حفتح عاد. okay، أهم شي تشوفونه هذا. okay، راح افتح هدية معكم، راح اشوف ايش يطلع لي. let's go. يا رب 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 يا رب. okay، كم عندي منها؟ عندي 3. الزبدة بسوي عليها سحب، ما يهمني. 3. الزبدة عندي هذول الهدايا، هذه اللي احطها في البيت. 3. عندي 10 من هذا، عندي هذا حق ال Bat وهذا حق ال Ox. طبعا ملحق، بس يعني هذول بالذات البوكسات ذول جبتهم تريدات. عندي هذا قطة وهذا يعني مو مرة اشياء نادرة، اشياء حلوة يعني. حق الاكل عندي اشوف التكبير، وعندي مشاريب حلوة. هذا كان نادر، كان له قيمة، كان له قيمة، كان له قيمة. اذكر كان نزلوه لمدة ساعة او ساعتين وشالوه. لا لا لا، لكن الحين للأسف. عندي سينابون 204 مرة حلوة تاكل. طبعا ولا مرة في حياتي أكلت، الحين راح أكلها لأول مرة في حياتي، أول مرة في حياتي راح أكلها. okay ما في شيء. okay صح إني صرت أسرع بس ما يهمني، ضيعت سينابون على الفاضي، بس فدا المقطع. okay طبعا يروح مفعول سينابون إذا طلعت من ال game، ما في شيء مميز. هذه الأكلات بكل اختصار. نروح السيارات، عندي من أقدم السيارات، عندي مثل هذه تعتبر قديمة. wow wow، هذه حقت الموزة يعني. وعندي قطار، طبعا في أكثر من قطار، بس هذا قطار الأصلي الشكل. وهذه حق سيارة الديناصور قديمة من تحت الديناصور. هذه عندي 5، قيمتها 1.5، يعني ال5 تقريبا قيمتها نص سلحفاة تقريبا. يعني تقريبا أقدر أجيب فيها، أجيب فيها 2 Frost Fairy. ال5 هذه قيمتها 1.5، حلوة كشكل. وأبغى يا إخوان، أنا شو اسمه إخوان، أبغى سيارة، وين هي، وين هي سيارة ال Shadow، أبغاها اللي عندي يقول قيمتها 1 تقريبا، 1 شوي. عندي هذا مرة حلو، هذا دائما استخدمه، مرة حلو عملي وذا. وعندي سيارات، هذه حقت هذه جبتها ب trade خسارة، يعني كان trade كبير وخسارة لي، وهذا من ضمن ال trade. okay قيمتها مو حلوة، الكل جابها للأسف. هذه سيارة الغرفة، حلو، هذه سيارة الغرفة. okay كذا بوريكم بشكل سريع اني بروح الحيوانات. okay هاي سيارة اللي قديمة تحت نزلت مع Skele-Rex، اتوقع سيارة عادية. okay هذا قارب. okay شوي لونه كذا، okay خلاص بغيره، بغيره لازم. هذا تعتبر قديمة 2022 2021، قديمة بس ما ادري بالضبط اذا مروا. okay الحين شو فيني انا مع اللون الوردي؟ يعني اغلب سياراتي ماخذة من لون وردي. okay دي سوداء، هي اللون الاصل هو ازرق زي ما تشوفون في الصورة، وما في شيء مميز مرة، ما في الا لا. هذه نزلت مع ال Frost Dragon، قديمة وتقريبا تسوى 2 مش بركوب حاليا، اتوقع المفروض يعني. بس هذه سياراتي، اذا عندكم عروض لها اخواني ما حقبل الا عروض قوية. هذه حقت الساعة، المفروض انها تحسب، المفروض فيها ساعة وقت. okay خليها. نروح بعد العربيات، let's go. عندي هنا من اندر العربية، مو اندر، كان عندي عربيات نادرة، كان عندي عربية قيمتها 12 وبدلتها بموتشي مياو ميجا. احسب الموتشي نادر لكن نزلت قيمته. هذه مطلوبة، عروضكم لها مو مرة، لا، ما تهمني مرة، بس قيمتها حلوة. وعندي هذا واحد، هذه نادرة تعتبر 3، مو مرة نادرة بس نادرة تعتبر، يعني تقريبا تجيب لي مشروع ركوب أتوقع. وهذه لكن إنه كان عندي عربيات واجد ما أدري صار عليها. okay عندي هنا هذا حق البرجر. okay عندي هذا حق الحين بطلع ذا الحالة. و okay خلاص، فيديو صار له 9 دقايق. okay ما في شيء مميز. هذه دقيقة، هذا legendary يا اخوان ما شاء الله، كان قديم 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 ترى. الحين ذا الاحمر وش ذا؟ اتوقع صح. okay هذا قديم، في هذا مطلوب بعد عروضكم له عندي. okay وين؟ okay هنا اشياء نادرة شوي، مو مرة يعني. هذه ملابسي باختصار، وعروضكم لها، ابي لها عروض. وهذا عندي 10، كان عندي 11 بس بدلتها بس. وحاليا نروح لفقرتكم المفضلة، الحيوانات. بسم الله. وأخيرا بعد 6 سنوات هذا نزل يا اخواننا بيضة فينيكس. شكله رهيب. حاول انزل. خلاص ننزل. وهذا نزل 2021 تحديث. هذا يا اخوان نزل بال box هذا اذا فتحته يطلع لك هذا، او في اثنين، يا legendary يا ultra rare. الذاكرة عندي. هذا البيضة ما جبت منه واجد لأنه ما له قيمة، وهذا من بيضة ديناصور. بطلع لكم، بطلع. okay، هذا شكله مرة مو بشين يعني شكل، وقيمته تقريبا نين يساوي 1 اتوقع. انا اقول القيمة التقريبية. okay، هذا وهذا، هذا السمكة. طبعا ما حطلع لكم الا النيون. اشيل. okay خلاص، يعني انا انزل، okay انزل لكم فجأة. نروح لهذا. طبعا عندي اربع بيضات حقت starter البداية، يعني ما حستفيد منها. شو يطلع لي؟ كلب او قطو او فار، مرة ما احتاج، الحمد لله. يعني عندي هذا حلو مطلوب بس مو مرة، يعني تقريبا يسوى بس شايف ثلاث بيضات. عندي هذا مسوي له قفل يا اخوان، هذا يعتبر نادر، مو مرة نادر بس نادر، ما تلقى دايما. والروبن شوف طير هذا اقوى وفى طير في. وعندي هذا يا اخوان، جينا هذا، عندي هذا، وعندي طبعا box بطات، للاسف ما طلعت البطة ال bat. وعندي هذا يركب، طبعا ما الأمة فايدة، ما أدري كيف صار عندي، ما له فايدة، ويركب ويطير طبعا، يعني قيمته تقريبا. okay، لا لا، ما حسوي trade، ما حسوي trade، لا ما حسوي trade. يقول ناس متكبر، بس صدق قاعد اسوي فيديو. okay، هذا هو يطير يركب. okay، نشوف عرضه، نشوف، رغم اني مستحيل اقبل. okay، ايش عرضه؟ اوه wow wow جيد. لا اعطيك اسوأ تنين خلق في الحياة هذا. okay، تقبلين؟ let's go action. مرة قاعد اتصرف هذا مرة بسرعة، سريع سريع سريع. وراي مقطع، ما انا فاضي لك ابد ابد. هذا المقطع ما عندي مشكلة. okay، برفض. الو، اوه اوه اوه، لا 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 لا، نقص. اقول لا تحت، لا والله راضي، خلاص راضي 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 والله. لا تفكر فيها، والله راضي. اصبر، ابغى ذا واعطيك له. لا تكبرين. okay بقبل. هذا موجود، هذا راح من اللعبة، وذا ما في فرق قيمة، بس يلا تشكل. قبلت، let's go. هذا اندر، اتوقع فوز يا اخوان. اللي ما يقول فوز ابشرده ابشرده. امزح امزح. okay let's go. حلو، trade مو بسيء بس. okay، نرجع للفار. الفار fly ride، ما ادري ايش فايدته امه، بس okay حلو، مو مرة، انا ما يهمني كقيمة مرة. وعندي هذا مطلوب شوي، يعني مو مرة مطلوب، مطلوب يعني شوي حلو. في ناس تحب، في ناس يحب، في بعض الناس يبونه كقيمة، في ناس يبونه كشكل. okay، هنا حيوانات عادية، طفشت انا وانا اوري. عندي هذا، كنت احب شكله من اول من اول. okay، هذا ال ghost مرة مطلوب، مرة مطلوب، رغم ان قيمته النيون يساوي تقريبا نص مشروب الكوب، بس مرة مطلوب. يعني لو عندك نيون يمكن يجيب لك مشروب الكوب بالراحة. it's okay، نمشي نمشي نمشي. هذا الفار. okay، بيضة الصوص يا اخوان. انا عندي سلسلة بيني وبين نفسي، سلسلة عمرها 6 سنوات، اني اجيب كل بيضات Adopt Me، وقدرت اجيب بيضة ذي، جبتها قريب تقريبا. لا لا افتحي، جبتها قريب، قيمتها 2 او 1.5، بس حلوة. انا ما طبعا البيضة حقت الصوص قيمتها 1.5، افتحها يطلع صوص قيمتها. okay، لا لا ما حسيت سودت الحين، خلاص يا الحلال. وعندي هنا صوص. okay، عندي هنا صوص، صوصين ما احتاجهم. okay، وش يطلع لي يا طويل العمر؟ عندي هذا حقت الشاي، ما ادري كيف طايل، شكل خرافي. عندي هنا mega قطوة، قيمتها يا اخوان ابغى لها مشروب الكوب، ابغى لها مشروب الكوب، يعني اذا اعطيك قطوة تعطيني مشروب الكوب، ما اشربها طبعا، شوف فايدة اشربها. ما في شيء هنا مميز. okay، عندي هذا دولفين، مو مرة مميز. okay، النمل ما ادري كيف جاني. okay، عندي هذا الذئب، بسوي نيون، بس اكتشفت ان الاربع ذئاب قيمتهم اكثر من نيون، فاللي يبغى 3 ذئاب مقابل نيون انا موافق، خاص نط خاص، 3 ذئاب مقابل نيون. okay. عندي هذا شكله مرة اسطوري وقيمته حلوة. ال new تقريبا قيمته 5 يعني، يعني قيمته 5 يعني ما ادري ايش يجيب بالضبط. 5 يكفي راس fairy او potion يعني. وعندي هذا من بيضة زرافة. okay، من بيضة زرافة اقوى وافضل حيوان. لا، ما افضل كشكل الخنزير يعني، مو بشكل، مو بس الشيء، كان شكله قديم بس قيمته الحاوية. هذا الحيوان ما عندي الا نيون يطير، ما عندي اي واحد ثاني، بس حلو والله، حلو كشكل. عندنا الحيوان المفضل حاليا الجيسي. جيسي من هو؟ جيسي مطور Adopt Me هو هذا. هذا حيوان مطور، هذا حيوان مفضل الجيسي حق مطور Adopt Me اللي المفروض الحين يتعاون معي. الزبدة كمان ما عندي شيء مميز. عندي نيون ذا نزل مع ال frost fairy. wow، الفيديو مرة طول، بس انا قاعد احاول اوريكم كيف اقول، قاعد اوريكم شو اسمه الاشياء المهمة، اشياء مو مهمة ما يحتاج اوريكم. okay، وانا هي هذا، وهذا نزل مع ال box 2021 حق الكريسماس، وهذا قيمته 2 تقريبا. okay اصبروا. okay هذا هو، ما ادري حمامة عادية يعني، بس قيمتها حلوة يعني. ابغى لها مشروبين ركوب، اتوقع مشروب ركوب على حسب، والله ما ادري. okay الحجر يعتبر نادر، هذا حلو برضو مطلوب. حتى الحجر رغم انه في كميات كثيرة منه اتوقع في ال game، بس مطلوب مرة مطلوب يعني. عادي يجيك عليه 3 بيضات شايب. انا اقول لك اذا عندك حجر تبغى له بيضة شايب، انا بعطيك بيضة شايب. وهذا كان حيواني المفضل من اول، الحين لا. okay هذا قيمته حلوة mega مطلوب. وهذا ال mega وين wow الهيبة، هيبة. طبعا ما حد يبغاه، ما ادري ليش. قيمته حلوة تقريبا 3 مشاريب ركوب، بس ما ادري ليه. طبعا قيمته رخيصة mega 3 مشاريب ركوب، بس يلا. okay شوفوا هذا نزل 2021 ببيضة الفينيكس. هذا تحديث 2021 مع البيت الهالوين اللي وريتكم اياه. هذا هو. عندي يا اخوان 22 قطوة، 22 قطوة. كيف جبتها؟ جبتها من 2021، ليتي ما جبتها. okay حلوة كشكل والله، شكله اسطورية. طبعا الناس هذه اللي trade اسوي trade على حبة حبتين، لكن الاغلب لا، الا اذا عندكم عروض مرة حلوة. okay هنا عندي هذا العقرب، العقرب يا شباب. okay هذا هو، شوفوا هذا هو بالزاوية، هذا هو شكله. هذا حيوان جيسي المفضل، جيسي هو احد المفضلين Adopt Me. اكبر دليل انه حيوان مفضل، شوفوا مسوي البطة على شكله، وقولوا انه مو مفضل له. طيب الناس وش حيوانك المفضل؟ عندي حيوانات كثيرة مفضلة، والافضل ال shadow. لا بس اخوان لازم اذا تصير معي تعاون، لازم نرفع. okay والله ما انتبهت لها، اصبروا. عندي سمكة هنا تركب، wow سمكة تركب ما شاء الله. okay عندي الحين وش عندنا؟ okay الله اكبر، الله اكبر، توي اذن ايش وش عندنا؟ okay ما عندي. okay بسرعة بسرعة، عندي هنا دولفين. okay دولفين يركب، عندي حيوانات تركب بس يعني قيمتها في الحاوية. okay طبعا نتفرج على الحيوانات يعني صعب اني اوريكم كل حيوان. عندي هذا نيون، عندي هذا التمساح من fly right، هذه البطة حلو مطلوب، وعندي هذا الجبل مسوي mega، وعندي هنا لازم اوقف، لازم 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 اوقف، هو ال black panther، هذا بسويه نيون، اتوقع بسوي نيون او بحتفظ بالاربعة ما ادري، وابغى زيادة يعني اللي عنده زيادة ابغى يعني مقابل بيضة شاي للاسف يعني شكله حلو يعجبني للاسف. بس انا كنت من الناس اللي 2020 كنت اقول لا تهتمون للشكل اهتموا للقيمة، وللحين يعني، بس حتى الشكل حلو. عندي هال bat، واحد fly، واحد يطير بس، واحد ركوب، حلها لازم اسوي نيون. هذا هو. okay لا okay ما اغلب حيواناتي common و uncommon. okay هذه من هل 2022 هل 2021 هذه المياه يا ابو. ابغى لها shadow، امزح امزح، بس حلوة كقيمة يعني. okay هنا ايش عندنا؟ كحيوانات عادية، وهذا هالوين نزل، وهذا مطلوب شوي، وهذه الوزة. هذا اللي اقول لكم، وريتكم النسخة الأولى له، هذه النسخة الثانية، وفي legendary بس ما عندي. هذه البطة قيمة 2 تقريبا، 1.75، مرة حلوة. قد ما ادري يا بيضة اللي هي وش، الكريسماس ولا بيضة البقرة، والله ما ادري، ما عندي العلم الكافي الوافي. Okay، هنا عندي هذا الكلب أعزكم الله، وعندي هذا من mega. Okay، عندي هذا mega كان مطلوب، يوم جبته صار مو مطلوب رغم اني جبته 5. Okay، كمان هذا يا اخوان كان يعني ابيه حبه كشكل يعني، رغم انه no potion وقيمته 1 no potion، بس حلو. بس خلاص. Okay، هذه شنطتي باختصار، يعني تقريبا وريتكم نص الحيوانات اذا نصها. هي هذا طير يطير، وهذا نيون. Okay، في اشياء ما يحتاج اوريكم تعرفونها. وهذا هذا مرة شكله اسطوري مرة، هذا من بيضة الزرافة، يعني المفروض انه نادر، بس يعني عاد تسويه ما ادري شلون تفكر، ما عندها عقل للاسف. امزح امزح امزح، لا تفندون حسابي. هذا نزل مع القط هالوين 2021، وهذا منه كمية. انا حيوانات هالوين كنت اجيب منها كمية، بس شو الفايدة؟ ما ادري. Okay، ما ادري شو الفايدة، غبا زايد تقدرون تقولون للاسف الشديد، بس استفدت منها بس مو مرة. Okay، هذا حيوان جسمي المفضل، هذا البقرة قيمتها 1 إذا كانت ركوب. Okay، شكلها شوي غبي. Okay، هل تفهموني؟ هل تفهموني؟ يعني هل يعني فهمتوني؟ طبعا عندي نيونات واجد ما ادري كيف جبتهم. وهذا يا اخوان عندي منه 4 بس اكبر. هذا يا اخوان كانوا يقولون انه قاهر ال shadow هو الفينيكس، كانوا يقولون قاهرين ال shadow، وناس كانوا يقولون ان هذا حجمه اكبر من ال shadow، يعني حجم اكبر من ال shadow، ايش تستفيدون يعني؟ لان ال shadow كان حجمه مرة كبير وقتها كحيوان يعني. وعندي هذا قيمته نيون حلوة مرة، 2 ومطلوب، والله العظيم مطلوب. أنا أقول لك روح server، إذا كان مو مطلوب ما أدري، مستحيل مو مطلوب يا أخي. ما أبغى له، ما أدري إيش أبغى له، يمكن bat chocolate، bat neon، وأزيد طبعا، بس قيمته حلوة مرة. Okay خلاص يا okay، أشياء عادية جدا. عندي هذا جبته ب trade مرة حلو، حرام no potion. عاد يجيني واحد الحين يقول طيب ترى مو ناطر يعني no potion ما له فايدة، له فايدة، له فايدة. هنا طبعا حيوانات عادية. Okay، شوفوا هنا حيوانات عادية جدا عادية. Okay، عندي هذا neon fly ride، عندي هذا مطلوب يعتبر شوي، عندي بطريق ما حوريكم عاد حيوان. عندي هنا النيون الخروف، لا لازم اوريكم عاد. شوف الهيبة، كان عندي واحد ثاني لكن بدلته ب trade غبي جدا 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 جدا، بس باقي عندي واحد. طبعا هذا الواحد انا سويته، اما الثاني جبته ب trade. نكمل لكم وين اصبر. طبعا هذا برضه مطلوب يعني في ride، يعني حلو يعني اللي جبتوه. وعندي هذا، هذولي يمكن تدفعون قيمتهم. هذا برضه كمان في الحلوين. وعندي هذا ghost bunny، ghost bunny اتوقع اسمه، ما شاء الله شكله. طبعا ودي اخلص الجولة بسرعة لأن ما شاء الله اللي اسجل الحين تقريبا اسجل ما ادري يمكن فوق النص ساعة، 35 دقيقة. Okay حلو جدا هدية، ما حوريكم على كل شيء. هذا بيرتفع قيمته، بسوي mega يرتفع قيمته. وهذا وش هذا وش ايدي؟ Okay دوني. Okay هذا بس الديناصور، وهذا كان قيمته 1 الحين صار نص. Okay الحين الاشياء تقريبا عادية تقريبا يعني، عشان ما حد يعني ولا انت متكبر. هذا كان معي فوسفير وبدلته بهذا فوز لي. وهذا no potion، no potion انتبهوا يعني يفرق، واحد يقول لا ما يفرق، يفرق. Okay هذا نحن نيون، هذه نحن نيون نحلة. Okay طبعا حواليكم الحيوانات بشكل جدا سريع. طبعا ننسى راح اسويها هني، فلا احد يقول اوه شنطة كثيرة. وهذه حيوانات ال minion، في ناس قالوا انه بيرتفع ال minion، رغم اني ما اعتقد، مرة ما اعتقد، بس okay حلو ارتفاع. وهذا عندي هذا موجود بس Robux. عندي هنا حيوانات، هذا legendary، وهذا legendary، اكيد legendary يعني وش بس الله يعافيك. هذا نيون طبعا قيمته حلوة، نيون هذا ارتفع تقريبا قيمته 5. الميجا قصدي، وش النيون؟ ميجا no potion، لو potion 7. okay، كل شيء نفس. okay، هنا عندنا favorite ال owl، هنا اقوى، هنا ال bat فراولة، هنا الوحش. هذا اقوى حيوان في شنطتي حاليا للاسف، يعني هذا هو في ال ground، يعني انا اللي خليته في ال ground، كان مو كان نص. يعني هنا Skele-Rex، هنا سلحفاة، هنا حيوانات legendary، هنا الفينيكس. هذا يا اخوان قالوا لنا قاهر ال shadow، قسما بالله وانا على والله وانا على okay ما عرفت نطقها، بس والله على كلامي شهيد انه يعني كان ناس، يعني كيف اقول، كان في حماس عليه، وناس قالوا انه قاهر ال shadow، قالوا انه بيكسر الدنيا، قالوا انه بيكسر الدنيا، لكن للاسف الحين قيمته حلوة 1، يعني اللي معه حلو قيمته 1.5 اللي يركب، يعني عندك اثنين زيي هذا يطير، هذا يركب يطير. طبعا أنا عندي مشكلة يا إخوان مع الحيوانات، مثلا عندي حيوان من اثنين، واحد يركب بس، واحد يطير بس. okay، سالفة بريال ونص. okay، هنا عندي lion ox، طبعا كان رخيص بس ما ادري الحين نادر اشوفه بالسيرفرات رغم انه قيمته رخيصة. هنا نيون كستوني راح من اللعبة، بس يعني قيمته مو مرة، بس راح من اللعبة نادر يعني. طبعا الحيوانات اللي صارت متشابهة، كستوني في كستوني لاتيه، لاتيه اتوقع اسمها. okay، عندي هذا وش هيبة ولا مو هيبة؟ سريع، هيبة ولا مو هيبة؟ يلا يلا. okay، وش اوامر ذي؟ okay okay، ثم عندي هذا، عندي حيوانات ال gold، كان عندي زيادة بس بدلتها، الحمد لله اني بدلتها لان ال gold مرة، gold مرة رخيص. طبعا هذا ليش حطيت نجمة؟ تريدات يعني نص نص، اما الباقيين لا. وهذا يقول قالوا انه بيرتفع، ما شفت ولا شيء. okay، هنا هذا الغزال كان عندي ثاني او ثالث بس بدلته. Okay، ورجع في صار سالفة عليه. okay، وين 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 وين؟ هنا بدينا يا اخوان ندخل في فقرة ال dragon. يا اخوان بقول لكم شيء، تدرون انه قبل شهر 1 من الحين ما معي ولا dragon، متخيلين؟ قبل شهر 1 ما كان معي ولا dragon، ولكن حطيت في راسي لازم اجيب dragon مهما كان فوز ولا خسارة، وجبت الحمد لله كمية ما شاء الله، يعني تقريبا 8. خلاص ما بزيادة، ما اخذ اللي كان ما اخذ ال dragon هذا اللي قيمته نازلة، ما اخذ اللي كان فوز مرة لي او هدية زي كذا. هنا حيوانات ال diamond، هذا وهذا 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 بعد اتوقع انه diamond، بس ما ادري كيف حاطينه. هنا عندي هذا حيوان النجمة. Okay، موجود يا اخوان، ترى موجود، ما راح من اللعبة، موجود مكان جدا سري، مو سري بس يلا. هنا عندي هذا اللي كان ديكور. Okay، عندي اثنين منه، قالوا انه بيرتفع، قالوا انه بيرتفع. وين بيتي انا؟ هذا بيتي ولا يا ابو، وين بيتي انا يا ابو الشباب؟ Okay، هذا بيتي. قالوا انه بيرتفع، ما ارتفع، كذابين، بقوم اجلدهم. Okay، عندي يا اخوان حوت عادي، حوت نيون، حوت mega. Wow، شوف النور ما شاء الله. عندي هذا حيوان صبار، هو اصلا صبر. Okay خلاص، هنا عندنا بيضة الكنغر. اخوان جبتها ب trade حلو صراحة، مو بمرة شين، حلو يعني، هي وبيضة ديناصور، بيضة ال guardian egg، guardian egg ما شاء الله مرة حلوة، قيمتها قاعدة ترتفع لحد مو مرة ترتفع. شوفوا مو مرة هي قوية بس حلوة يعني كقيمة. هنا حيوانات عادية عندي. هذا يا اخوان لما يجيكم ترى مو لكم، هذا مو عند في مدة وياخذونه منكم اللعبة، بس يعطيكم 1.2، شو اسمه، 1.2 فلوس إذا ربيتوه. أما الحيوانات الثانية لا. Okay، هذا كان موجود، أذكر أول ما نزل الناس قالوا إنه هبة وإنه جديد، الحين صار نادر. أذكر أول ما نزل. وش ذا؟ هنا بيضة ال admin. هنا عندنا هذا جايبة، توني جايبة قدامكم. وش الحبوب اللي على راسك يا؟ Okay خلاص، وبس هذه، بس هذه شمسي. هنا حيوانات المفضلة. طبعا يا اخوان انا نزلت البرنامج الاسود اللي بدايته تيك تيك. كيك، راح انزل فيه عروضي للبقر، وعروضي للبات، فراولة، وعروضي للسلحفاة. بس هذه حيواناتي، هذه حيواناتي. واخيرا بعد غموض 6 سنوات، 6 سنوات من الغموض يا اخوان، 6 سنوات من الغموض، ونزلت لكم الجولة. طبعا اهم شيء نسيت اوريكم، اذكروا ربكم، اذكروا ربكم، اقسم بالله جايبها بخسارة بالضبط ذول. ما شاء الله تبارك الله. ليش يقفلها كذا؟ كذا الناس عندي هذا اخوان 99. كثير ناس سألوني ناصر كم عندك؟ هل عندك 1000؟ هل عندك مليون؟ لا مليون. هل عندك 500؟ لا، عندي 151 بيضة، 151 بيضة. لو تبغوني افتح بيضة معكم وصل الفيديو 20 like، لو وصل 20 like الفيديو بفتح بيضة معكم الفيديو الجاي، لو وصل 20 like. حاجة صعب ممكن قدها. وبس هذه بيضاتي وهذه شنطتي ووريتكم بيوتي، وللحين مفعول سينابون. بس اتمنى ان المقطع عجبكم. صح ان المقطع كان طويل لكن وش صح ان المقطع كان طويل لكن جولة شنطتي. كثير سألوني، كثير جوني يسألوني متى الجولة، متى الجولة، على مدار 6 سنوات، وأخيرا سويت الجولة. وبس كان معكم ناصر ومحترف. إذا عجبكم المقطع لا تنسون زر ال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، وبس مع السلامة.